في هذا الفيديو أشاركك وصفة مذهلة من الكركم والزبادي لمحاربة التجاعيد والبقع البنية والتصبغات. وصفة طبيعية تعزز الكولاجين، توحد لون البشرة وتمنحك نضارة وشبابا لا يصدق، بشرة خالية من الخطوط والتجاعيد. تعالج التصبغات الناتجة عن الحمل، النمش، الكلف، البقع. في وعاء ضعي 3 ملاعق كبيرة من الزبادي الطبيعي. أضيفي إليها القليل جدا من الكركم. كركم مضاد للبكتيريا، غني بمضادات الأكسدة والالتهابات، يهدئ تهيج الجلد، يقلل الإحمرار، يحارب أيضا علامات الشيخوخة. الكركم يقلل من التجاعيد والخطوط الدقيقة وترهل الجلد، يجعل البشرة ناعمة وملساء مثل بشرة البيبي. الزبادي يخفف الإحمرار، يرطب الجلد، يغذي البشرة بعمق ويحارب التجاعيد ويؤخر علامات الشيخوخة. يغذي الزبادي البشرة بعمق، كما أنه يحسن مرونة الجلد. اخلطي جيدا ثم ضعيه في جرة. يمكنك وضع الجرة داخل الثلاجة لمدة 4 أيام. طبقي الماسك على الوجه والرقبة وحتى على جوانب العين. اتركيه يجف تماما. بعد ذلك اغسلي البشرة بالماء الفاتر، ثم أعيدي غسل الوجه بالماء البارد، ثم رطبي البشرة بزيت جوز الهند أو زيت اللوز الحلو أو الكريم الخاص بك. يمكنك استعمال هذه الوصفة 3 مرات في الأسبوع أو يوميا. إنها وصفة رائعة تعالج جميع مشاكل البشرة، كما أنها تزيل التجاعيد، البقع، النمش، التصبغات. داومي عليها وتأكدي أنها تناسب نوع بشرتك. للزبادي فوائد رائعة للبشرة، إنه غني بحمض اللاكتيك الذي يقشر البشرة بلطف ويفتحها للحصول على لون أكثر إشراقا وتوحيدا. الزبادي يقلل من البقع البنية والنمش والتصبغات والكلف من خلال تعزيز تجديد خلايا الجلد بطريقة آمنة.